Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. نواصل درسنا في اللقاء الثاني في كتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم لابن جماعة الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. نعم. طيب، لا ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في مقدمته أنه قسم هذا الكتاب إلى 5 أبواب، وأشكر للجميع في تلخيص يعني اللقاء الأول مع هذه الإبداعات واجتهادات وبذل الجهود. أشكركم جميعا. رتب المؤلف يعني نرجو الأصوات هذه يعني يغلق. بارك الله فيكم. طيب، يعني قسم المؤلف رحمه الله تعالى الكتاب إلى 5 أبواب. الباب الأول في فضل العلم وأهله وشرف العالم ونبله، والثاني في آداب العالم في نفسه ومع طلبته ودرسه، والثالث في آداب المتعلم في نفسه ومع شيخه ورفقته ودرسه، الرابع في مصاحبة الكتب وما يتعلق بها من الأدب، والخامس في آداب سكن المدارس وما يتعلق به من النفائس. يعني سكن المدارس يعني اليوم مثل المعاهد هذه كلها بوردing، يعني طلاب يسكنون في المعهد. طبعا يعني يحتاج إلى معرفة الآداب. ما شاء الله هذا الكتاب يعني جميل جدا، فسمي هذا الكتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. فالغالب أن التذكرة تكون مساقة لمن عنده بصيرة متقدمة، فيحتاج إلى مذكر يذكره بها، بخلاف التبصرة، فالتبصرة في الابتداء وتذكرة في الانتهاء. إذن المناسب للمبتدئين تبصيرهم فيما يحتاجون إليه، والمناسب للمنتهين تذكيرهم بما هم عليه. فكأنه هو مراد المصنف رحمه الله تعالى هنا. فنبدأ بباب الأول
في ذكر فضل في ذكر فضل العلم وأهله وشرف العالم ونبله. وطبعا ذكر فضل هدفه هو يعني آه، ترغيب ناس. وما دام الباب الأول هو ذكر فضل العلم، إذن فيه ترغيب الناس تجاه العلم. والأدلة التي ذكرها المؤلف يعني رحمه الله تعالى أدلة نافعة جدا في ترغيب الناس تجاه العلم، لأن الناس اليوم يتركون هذا العلم ويتوجهون إلى علوم طبيعية، علوم دنيوية، مما يحسن حياتهم الدنيوية. والدنيا هذه ملعونة، ملعونة ما فيها، ونحن سنترك ونغادرها بعد قليل بإذن الله تعالى، ولن نطول يعني في في هذه الدنيا. فلذلك ترغيب الناس تجاه العلم الشرعي أمر مهم، لأن وضع الناس اليوم المسلمين خاصة هم يرغبون عن هذا الدين، هم يرغبون عن مدارسة هذا العلم. وهذا طبعا مصيبة كبيرة. وأنتن وأنتم كلكم طلاب، معشر طلاب استدائي، أنتم تذهبون إلى استدائي، هدفكم تعلم هذا الدين، ومبتغاكم للدنيا قليل. وأنا أحسن الظن يعني بكم جميعا أنكم تذهبون إلى استداء كلية الإمام الشافعي لأجل رفع راية الإسلام ونشر هذا الدين وتعليم الناس والجهال أحكام مما يحتاجون إليها. طيب، نبدأ القراءة. نجوى عليا فاتن، تفضلي بالقراءة. Al-babul awal min fadlil ilmi wal ulama wa fadli ta'limihi wa ta'allumihi. Qala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qala Ibnu Abbas al-ulama'u fawqal mu'minina bisab'i mi'ati darajah ma baina darajataini mi'atu amin. Wa qala ta'ala syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilm al-ayah. Bada'a subhanahu bi nafsihi wa tanna bi malaikatihi wa thulatha bi ahlil ilmi ثلاثة. ثلاثة يعني جعل يعني ترتيب الثالث أهل العلم. نعم. wa thulatha bi ahlil ilmi wa kafahum dzalika syarfan wa fadlan wa jalalatan wa nublan. Wa qala ta'ala qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Wa qala fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wa qala wa ma wa ma wa ma yaqiluha illal alimun. Wa qala ta'ala bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Wa qala ta'ala innama yakhshallahu min ibadihil ulama. لا لا، خطأ Wa خطأ، اقرأي جيدا. innama yakhshallahu min ibadihil ulama'u. ممتاز. Wa qala fa'idatun Qur'aniyah ulaika hum khairul bariyah ila qawlihi kaliman khasyya rabbah. طيب نعم، اقرأي. واش. Fakata fakata Botil ayatani annal ulama'a humul ladzina yakhshawna Allah ta'ala wa annal ladzina yakhshawna Allah ta'ala hum khairul bariyah. Fayantuju annal ulama'a hum khairul bariyah. نعم، حسبك، جزاك الله خيرا. بدأ المؤلف Ini absennya gimana بدر sih? الدين ابن Soalnya absen جماعة atau enggak?
fi fadli al-ilmi wal ulama ayat iddat ayat dzakarat yani fadlahum wa fadlal ilmi. Thumma ba'da dhalika sarada fadlahum fil ahadits an-nabawiyyah. Ibtada al-musannif rahimahullahu ta'ala fi dzikri al-adillatil mufsihati an fadlil ilmi wal ulama wa fadli ta'allumihi wa ta'limihi ayat minal Qur'an iddatuha sab'u ayat. Yani dzakara huna fadl ilm ulama wa ta'allumuhu wa ta'limuhu. Dzakar yani arba' yani asya'. Fadl ilmi nafsu, thumma fadl ulama, thumma fadl ta'limu al-ilmi wa ta'allumu al-ilmi. Al-awwal qauluhu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Fadhilatul ilmi fiha bima dzakara Allah ta'ala min rif'ati ahli ilmi bid darajat. Wa qad ruwiya an Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala al-ulama fawqa al-mu'minin bi sab'i mi'ati darajah ma baina ad-darajataini mi'atu am. Al-maqtu' bihi huna min khabari Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yani rif'atu al-ilmi wa ahli. Wa amma tartibu qadriha kam ar-rif'ah wa kaifa ar-rif'ah huna lam yathbut fihi syai' la an Ibn Abbas wa la ani an ghairihi min ahli al-ilmi rahimahumullahu ta'ala. Wa qad dzakara Allah ta'ala huna ar-rif'ata fi mawdi'in akhar narfa'u darajatin man nasha'. Idzan rif'atu darajat li ahli al-ilmi mubham. Wal madhkur an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma rif'atu darajat li ahli al-ilmi huna 100 am. La ma baina darajatain 100 am. Wa tab'an hadhihi rif'ah rif'atu darajat ahli al-jannah ma baina darajah 100 am. Ma baina darajatain 100 am. هذا هو المذكور في ذكر رفعة الجنة لكن رفعة أهل العلم لم يذكر في الكتاب ولا في السنة والمشار إليه في آيات أخرى قوله تعالى نرفع درجات من نشاء. قال مالك بن أنس رحمه الله تعالى في تفسير الآية هذه نرفع درجات من نشاء قال زيد بن أسلم بالعلم. وذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في مفتاح دار السعادة أن الله تعالى لم يذكر رفعة في القرآن إلا بالإيمان والعلم. وأعظم ما تحصل به الرفعة في الدنيا والآخرة هما هذان الأمران العظيمان العلم والإيمان. إذن الفضل الأول للعلم والعلماء وفي تعليمه وتعلمه هو الرفعة، رفعة العلم ورفعة العلماء ورفعة تعليمه ورفعة تعلمه. إذن أنتن الآن في كلية الإمام الشافعي في جمبر في التعلم في التحمل، وهذه الدرجة أرفع درجات تعلم، والناس كلهم يتعلمون، أهل الدنيا
يتعلمون التجارة، يتعلمون الزراعة، يتعلمون آه، طريقة مكاسب، يتعلمون هذا وهذا. وذاك يدرسون في ITS، يدرسون التكنولوجيا. وهؤلاء يدرسون في جامعات حكومية، يدرسون الطب. وهذا يدرس آه، كيف تربية السمك، تربية الدجاج، تربية كذا وكذا. وأنتم كلكم في ابتدائي تدرسون هذا الدين. وهذا أرفع درجات، أرفع درجات الناس تعلما هو تعلم هذا الدين الحنيف. كذلك تعليم هذا الدين أرفع درجات. ذاك إنسان يدرس، يعني يدرس يدرس الفقه، يدرس القواعد، يدرس تفسير، يدرس الحديث. وذاك الرجل يدرس الطب، يدرس يعني الخياطة، يدرس يعني الطبخ، يدرس كذا وكذا. أين أرفعها درجات؟ تدريس وتعليم العلوم الشرعية. تدريس العقيدة مع تدريس النحو أين أرفع يا سفيرة نور شهدينا؟ أنت موجودة؟ آلية زرة. تعلم العقيدة. تعليم العقيدة ولا النحو والصرف؟ العقيدة يا أستاذ. لماذا؟ لأن العقيدة آه، هناك الغاية للحياة. ما هي الغاية في الحياة؟ تعبد لله وحده. ممتاز. متعلقته هو الله عز وجل، وغايتنا عبادة الله عز وجل. إذن تعليم العقيدة أفضل من تعليم الناس النحو والصرف. كذلك رفعة الدرجات العلم والعلماء، أن العلماء هم أرفع الناس درجة. كذلك علمهم أرفع العلوم درجة ومنزلة. علم الدين أرفع من علم الطب، وأرفع من علم الخياطة، وأرفع من علم تكنولوجيا، أرفع من علم كيمياء، أرفع من علم آه، نووية، وغير ذلك من أنواع العلوم الموجودة. وما ذكره ابن عباس هنا متعلق بدرجات في الجنة، لا في مسافة بين كل درجة في العلم أو بين العلماء والجهال، لا، يعني لم يذكر ذلك. لكن الشاهد أن العلماء هم أرفع الناس في الدنيا وكذلك في الآخرة. لكن بشرط ماذا يذكر هنا في الدليل الثاني في قوله تعالى: متى يكون العلماء أرفع الناس درجة؟ يذكر في هذا الدليل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قارن الله عز وجل الشهادة بنفسه وبالملائكة وبأهل العلم القائم بالقسط. إذن العلماء هم أرفع الناس درجة بشرط ماذا؟ قيامهم بالعدل، قيامهم بهذا العلم وتعليمهم به. أما العلماء الذين ما لا يعملون بهذا الدين بهذا العلم الذي أنزله الله عز وجل من فوق سماواته، من فوق عرشه، فإن هؤلاء أمثال اليهود. اليهود أعرف الناس وأعلم الناس بهذا الحق، لكن مع ذلك هم أبعد الناس من هذا الحق. فاليهود عندهم علم، لكن ليس لهم رفعة
li'annahum la ya'maluna bihadzal ilmi. Wa tab'an hadhihi khasarah. Baik. الآن نركز في الدليل الثاني في فضل العلم والعلماء. استنبط المصنف رحمه الله تعالى شرف أهل العلم منها بقوله تعالى: بدأ سبحانه وتعالى بنفسه وثنى بملائكته وثلث بأهل العلم وكفاهم ذلك شرفا وفضلا وجلالة ونبلا. فجعل المبين لفضل أهل العلم أن الله تعالى ثلث بهم بعد البداءة بنفسه والتثنية بملائكته. وأحسن من هذا أن يقال إن الله سبحانه وتعالى قارن شهادتهم بشهادته وشهادة ملائكته على وحدانيته، فإن معنى الاقتران لا تظهر فيه فضيلة عظمى، إنما الفضيلة العظمى في كونهم شهودا أشهدهم الله عز وجل على أمر عظيم وهو وحدانية الله سبحانه وتعالى. إذن هذه الآية تدل على فضل العلم وشرف أهله من 10 وجوه بسطها ابن القيم، أي ذكرها ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه مفتاح دار السعادة، حيث لخصها ابن سعدي في تفسيره عند هذه الآية. فيمكن لنا يعني النظر والرجوع إلى ذلك الكتاب. إذن هذا سيكون واجب للقاء الثاني، هو في ذكر شرف العلم وأهله من 10 أوجه من خلال آية: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إذن هذا واجب، ويذكر هذا في الحصة، في آخر الحصة، أن هذا يكون واجب في اللقاء القادم. كل واحد من كنا يرجع إلى مفتاح دار السعادة، ثم تكتب، يعني كل واحد من كنا تكتب بخط يدها في الورقة، ثم تصور وترسل على الخاص. ثم الدليل الثالث على فضل العلم والعلماء هو قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. هذا استفهام على سبيل الإنكار، فليس المراد بالاستفهام استخبار كما هي حقيقته، وإنما المراد إنكار. فكأن معنى الآية لا يستوون، فلا يستوي أهل العلم مع أهل الجهل، فالآية في فضل أهل العلم. الآن مثلا أنتم كلكم تذهبون إلى استدعاء لدراسة هذا الدين، فوجدتم هنا دكتور عارف البدري. أين أفضل، أنتم ولا هو؟ بالتأكيد على ظاهر الحال أن الدكتور عارف البدري أفضل منكم جميعا. لماذا؟ لأنه عالم جليل، فلا يستوي بينه وبينكم جميعا. لكن أنتن الآن في محل في ماذا، في مرحلة تعلم، فتعلمكن أفضل درجة من بين تعلمات. وقد ذكرت في البداية أن تعلم هذا الدين من أرفع درجات تعلم من سائر تعلمات، فتعلم الدين أفضل وأرفع درجات. ثم ذكر
أو مثال آخر الذي يصلي ويفهم ما يقرأ بخلاف المصلي الذي لا يفهم عربية، لا يفهم عربية ويقرأ الفاتحة قراءة مرورية هكذا فقط. أين الأفضل؟ الأفضل الذي فهم معنى آيات الموجودة في الفاتحة والآيات المقروءة بعدها، والذي يفهم سائر ما يقرأ في الصلاة أفضل من الذين لا يفهمون ما يقرأ في الصلاة. ورأينا الناس، أكثر الناس في بلادنا ما يفهمون العربية وهم يصلون يسجدون ويركعون ويقرؤون ولا يفهمون شيئا. فما الفائدة إذا؟ إذا لا يستوي أبدا. إذا أردنا الخشوع في الصلاة ليس لنا سبيل إلا معرفة معاني الذي يقرأ في الصلاة، وإلا لن نتلذذ بالصلاة أبدا. والصلاة أول ما يحاسب يوم القيامة. إذا الأمر خطير. إذا لا يستوي الجاهل مع العلماء. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الجواب واضح، لا يستوون أبدا. والدليل الرابع قوله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. المراد بالذكر ها هنا الكتاب المنزل من الله عز وجل. فإن الذكر له معنيان: أحدهما الكتاب القدري، والثاني الكتاب الشرعي. الكتاب القدري قوله تعالى: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر. فإن الذكر في هذه الآية يراد به الكتاب القدري، وهو اللوح المحفوظ، لأن القدر كلها مكتوب محفوظ في اللوح المحفوظ عند الله عز وجل فوق عرشه. والثاني الكتاب الشرعي المنزل من الله عز وجل على أنبيائه ورسله كالتوراة والإنجيل والزبور والقرآن. والمراد في سياق الآية فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون هو القرآن المنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما هو المذكور في قوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إذا معنى الذكر هنا إما ذكر قدري وإما ذكر الشرعي، والمراد بالذكر الشرعي المذكور في الآية هذه القرآن. إذا اسألوا أهل القرآن. من هم أهل القرآن؟ هل قراء؟ الجواب العلماء، لأن القارئ الذي جود القراءة في القرآن ولا يفهم القرآن ما الفائدة؟ كم من صوفيين هؤلاء يحفظون القرآن ويتقنون حفظ القرآن لكنهم يذهبون إلى القبور. فبئس الإنسان هم يحفظون كتاب الله عز وجل يذهبون إلى القبور يتبركون بها، يتمسحون من أضرحتها. فهذا ليس المراد، وإنما أهل الذكر أهل القرآن هنا هم العلماء العاملون به، الذين يعملون بالأحكام مذكورة في القرآن، يعملون بأوامره ويتجنبون ما ذكر من النواهي فيه. هؤلاء المراد بأهل الذكر. إذن أهل الذكر هنا والعلماء السنة السلفيون
ar-rabbaniyun al-qa'imuna bil qisti. Thumma al-ayah al-khamisatu qauluhu ta'ala wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ba'da qawlihi ta'ala wa tilkal amthalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Fafi hadhihi al-ayah bayanu syarafil ilmi li'anna ahlul ilmi hum ahlul aql. Fal amthalu allati yadribuha Allah subhanahu wa ta'ala la ya'qiluha wa yafhamu maghzaha wa muradaha illa ahlul ilmi. Fafi dhalika wasfuhum bil aqlil kamil. Bikhilafi ghairihim fa innahum la aqla lahum. Idzan al-aqlu ma'al ulama wa kullama faqihal insan hadha ad-din kullama aqil. فهذا هو مفهوم هذه الآية وما يعقلها إلا العالمون. يعقل ماذا؟ الأمثال التي ضربها الله عز وجل في القرآن. فتلك الأمثال نضربها للناس. يعني الله عز وجل ضرب الأمثال للناس جميعا لكن ما يفهم تلك الأمثال ما يعقل تلك الأمثال إلا العالمون وما يعقلها إلا العالمون. إذا أردنا أن نفهم أمثال الله عز وجل المضروبة فلا بد لنا أن نكون من أهل العلم لأننا لن نعقل ذلك إلا بالعلم والعلم كما عرفتم الكتاب والسنة. إذا فهم الكتاب والسنة يعيننا على العقل وعلى الذكاء. وفهم الكتاب والسنة حفظ الكتاب والسنة ما شاء الله يعين كثيرا لكن الفهم والعمل بهما هو الأصل. حفظ القرآن مهم لكن الحفظ دون الفهم يعني ناقص. فلا بد من الجمع بين الحفظ والفهم والعمل به. ثم ذكر الآية كم السادسة بقوله تعالى بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. فالضمير في قوله تعالى بل هو آيات بينات راجع إلى القرآن الكريم. فالقرآن الكريم آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. وهذه الآية في السياق متعلقة بالنبي عليه الصلاة والسلام فهو وصف بمحل الآيات البينات منه صلى الله عليه وسلم. ولذلك جعل الطاهر ابن عاشور في تفسيره الجمع بين في هذه الآية للتعظيم لأن المراد بذلك هو النبي صلى الله عليه وسلم فجمع صدره ثم ذكر الاسم الموصول الدال على الجمع وهو الذين تعظيما للنبي. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. إذن القرآن الكريم آيات بينات في صدور النبي في صدر النبي صلى الله عليه وسلم. والعلماء هم ورثة الأنبياء. إذن العلماء لهم آيات بينات. وهذا الذي قاله الطاهر ابن عاشور صحيح باعتبار دلالة السياق والنص.
فإن سياق الآية متعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم لكن باعتبار المعنى فإنه إذا صح ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فإنه يصح لكل من كان تابعا له من أهل القرآن من أهل العلم العاملين به وأهل التفسير فالقرآن في حقهم آيات بينات في صدور إذن هذا الصدر يحتاج إلى معرفة الآيات بينات وهذه الآية ذكر الله عز وجل فيها المحل الأوسع لنزول القرآن على النبي عليه الصلاة والسلام وأنه الصدر إذن هذا القرآن نزل في صدر الرسول عليه الصلاة والسلام ثم ذكر في آية أخرى محلا أخص من ذلك فقال سبحانه وتعالى نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين فذكر سبحانه وتعالى ما هو الأخص من الصدر وهو القلب إذا إنزال القرآن على النبي عليه الصلاة والسلام محله القلب من الصدر كله ثم ذكر في آية ثالثة محلا أخص وهو الفؤاد فقال تعالى كذلك لنثبت به فؤادك والفؤاد أخص من القلب فإنه بعد القلب فإنزال القرآن محله وإدراكه من النبي عليه الصلاة والسلام هو الفؤاد الكائن في القلب الكائن في الصدر هذا هو محل إنزال القرآن إذن ذكر في هذه الآية بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم المحل الأوسع الأرحب ثم بين في آية الشعراء محله من الصدر وهو القلب ثم بين ثالثا محله من قلب النبي صلى الله عليه وسلم وهو فؤاده هذا محل إنزال القرآن إذن القرآن آيات بينات في الصدور والذي نهج الرسول عليه الصلاة والسلام فصدره سيتبين له هذه الآيات بينات إذن الذين لا يسلكون ما ينتهج به الرسول عليه الصلاة والسلام لن يكن قرآن هذا آيات بينات في صدورهم رأينا ذلك في علماء متصوفين هؤلاء تمسكوا بالصوفية أصبح القرآن يعني لعب يعني في أيديهم ويعبثون به أشد العبث بالقرآن رأينا هذا في هؤلاء متصوفة لماذا؟ لأن القرآن لا يكون آيات بينات في صدورهم لأنهم يحفظون فقط ولا يفقهون ولا يعملون به إذن هذا القرآن سيكون آيات بينات في صدور العلماء العاملون بما عمل به النبي عليه الصلاة والسلام العلماء الذين لا يعملون بما عمل به الرسول عليه الصلاة والسلام لن يكون القرآن آيات بينات في صدورهم ثم الآية السابعة في ذكر فضل العلم والعلماء وتعلم العلم وتعليمه هو قوله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء إنما يخشى الله من عباده العلماء معنى هذه الآية أن العلماء هم أهل خشية الله سبحانه وتعالى وإنما كانوا أهل خشيته لأن قلوبهم تجتمع على خوف مقرون بعلم إذن لا يمكن لنا أن نخشى الله عز وجل إلا بالعلم فالخوف عبادة من العبادات التي نتعبد به الله عز وجل
فنحن نعبد ربنا عز وجل الله أكبر فنركع ونسجد لكن لا نخاف الله عز وجل ولا نخشاه ما الفائدة هذا هو فنحن نريد في عباداتنا الخوف من الله عز وجل الخشية منه عز وجل لا مجرد الركوع والسجود كاليهود الذين يعبدون الله عز وجل سجودا وركوعا ولا يفقهون من ذلك ولا يخشون الله عز وجل بل يزيدهم كبرا واستكبارا رأينا في هؤلاء اليهود حتى في يومنا هذا هم يتعبدون الله عز وجل لكن لا يزيدهم خشوعا أما نحن نريد الخشوع في عبادتنا لله عز وجل وقد قسم سبحانه وتعالى بينهم حدودهم منها من جملة هذه الحدود الخشية فإن الخشية مختصة بالخوف المقترن بالعلم ولا يكون هذا إلا للعلماء ولذلك خص الله عز وجل هذه العبادة بهم وكونهم أهل الخشية يستحقون الجزاء الوارد في سورة البينة إذ وصفهم الله عز وجل في أهل خشيته بأنهم خير البرية أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه إذن الجنات هذه لمن خشي ربه الذي يخاف من ربه عز وجل الذي يخشى الله عز وجل الذي لم يخشى الله عز وجل الذي لم يخشى الله عز وجل فإنه بعيد عن الجنات الموعودة التي تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا من هؤلاء خير البرية وخير البرية هم الذين يخشون ربهم عز وجل إذن العلماء هؤلاء هم أهل الخشية وهم خير البرية ولهم جزاء من الله عز وجل ما ذكر في آخر سورة البينة جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه إذا من جزاء العلماء أيضا رضا الله عز وجل أيضا إذا هذه الآيات السبع من جملة الآيات الكثيرة الدالة على فضل العلم وشرف أهله وقد بسط ابن القيم رحمه الله تعالى الأدلة القرآنية على فضل العلم في كتاب مفتاح دار السعادة بسطا لا تراه لغيره فكتابه هو أوسع الكتب التي ذكرت فضائل العلم الواردة في القرآن الكريم أولا ثم أتبعها بعد ذلك بذكر فضائل العلم في سنة النبي صلى الله عليه وسلم طيب إذن الواجب الذي ذكرنا آنفا هو ماذا؟ في Bu Vicky ketahuan kok Bu. في معرفة عشرة Oke, أوجه tok فضل jawabmu. العلم هذا صوت من هذا Ya mbah, nggak minat sing delok. طيب إذن الواجب عليكم جميعا هو ذكر عشرة أوجه في فضل العلم وشرف أهله المذكور في كتاب مفتاح دار السعادة لابن القيم الجوزية
rahimahullah taala rahmatan wasi'ah. Tayyib. بعد هذا سنتعرف على فضل العلم المذكور في سنن الرسول عليه الصلاة والسلام. Anissa Nur Rasita, أنت موجودة؟ موجودة يا أستاذ. تفضلي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به Man yuridillahu. من يريد الله به غيرا يفقه في الدين. وعنه صلى الله عليه وسلم العلماء ورثه الأنبياء وحسبك بهذه الدرجة مجدا وفخرا وبهذه الرتبة شرفا وذكرا فكما لا رتبة فوق رتبة النبوة فلا شرف فوق شرف ورث تلك الرتبة. وعنه صلى الله عليه وسلم ولما ذكر عنده رجلان أحدهما عابد والآخر عالم فقال فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. وعنه صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك به طريق من طرق الجنة وإن الملائكة لا تدع أجنحتها لطالب العلم لرضا الله عنه Liridhallahi anhu. لرضا الله عنه وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. واعلم أنه لا رتبة فوق رتبة من تشتغل الملائكة وغيرهم بالاستغفار والدعاء له وتدعو له أجنحتها وإنه لينافس في دعاء الرجل الصالح أو من يظن صلاحه فكيف بدعاء الملائكة. وقد اختلف في معنى وضع أجنحتها فقيل التواضع له وقيل النزول عنده الحضور معه وقيل التواقر وتعظيم له Tauqir. At-tauqiru. التوقير وتعظيم له وقيل معناه تحمله عليها فتعينه على بلوغ مقاصده. وأما إلهام حيوانات بالاستغفار لهم فقيل لأنها خلقت لمصالح العباد ومنافعهم والعلماء هم الذين يبينون ما يحل منها وما يحرم ويوصون بالإحسان إليها ونفي الضر عنها. وعنه صلى الله عليه وسلم يوزن يوم القيامة مداد العلماء ودم الشهداء. قال بعضهم هذا على أن أعلى ما للشهيد دمه وأدنى ما للعالم مداده. وعنه صلى الله عليه وسلم ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دين ولا فقيه واحد
أشد على الشيطان من 1000 عابد. وعنه صلى الله عليه وسلم يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. وفي حديث يشفع يوم القيامة ثلاثة: الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء. وروي العلماء يوم القيامة على على منابر من نور. ونقل القاضي حسين بن محمد رحمه الله في أول تعليقته أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحب العلم والعلماء لم تكتب عليه خطيئة أيام حياته. قال: وروي عنه صلى الله عليه وسلم قال: من أكرم عالما فكأنما أكرم 70 نبيا، ومن أكرم متعلما فكأنما أكرم 70 شهيدا. وقال: من صلى خلف عالم فكأنما صلى خلف نبي، ومن صلى خلف نبي فقد غفر له. ونقل شرمساحي المالكي في أول كتابه نظم الدور عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عظم العالم فإنما يعظم الله تعالى، ومن تهاون بعالم فإنما ذلك استخفاف بالله تعالى وبرسوله. حسبك حسبك جزاك الله خيرا. آه لما فرغ أو انتهى المصنف رحمه الله تعالى من ذكر الأدلة القرآنية في فضل العلم العلماء، ذكر بعد ذلك جملة من أحاديث النبوية في فضل العلم العلماء، وجعل صدرها مبتدأها قول النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وفيه بيان فضيلة الفقه في الدين، وأن من أراد الله عز وجل به خيرا يسر له الفقه في الدين. وتقدم أن الفقه هو إدراك خطاب الشرع مع العمل به. ونقل ابن القيم رحمه الله تعالى في مفتاح دار السعادة إجماع أهل العلم على أن اسم الفقه لا يكون إلا إذا اجتمع العلم والعمل. إذا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، يعني يفهم هذا الدين ويعمل به. هم خير الناس، هم خير البرية، العالمون بأحكام الله تعالى العاملون بها. هذا الشرف. إذا ليس لنا سبيل إلى الخيرية إلا آه، بالتفقه في الدين. طريق الجميع منكن صحيح، أنتن كلكن في طريق صحيح. والطلاب الدارسون في كلية الإمام الشافعي في طريق صحيح، لأنهم يدرسون هذا الدين، وهم بذلك يريدون أن يدخلوا في هذا الحديث الذي أراد الله عز وجل له الخيرية: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ونسأل الله عز وجل لنا جميعا أن يفقهنا في الدين. ثم تبع بعد ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. ثم بعد ذلك ذكر الحديث الثالث
wa anhu sallallahu alaihi wasallam lamma dzukira indahu rajulani ahaduhuma 'abid wal akharu 'alim faqala fadlul 'alim 'alal 'abid ka fadli ana ala adna wahid minkum. Yani hadha fadl ulama ala al-juhal. فهذا الحديث رواه الترمذي وغيره ولكنه لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. إذن في قوله صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل أنا على أدناكم بيان أن فضيلة العالم على العابد كفضيلة النبي عليه الصلاة والسلام على أدنى أصحابه مرتبة. وطبعا مرتبة النبوة جعلت بمنزلة مرتبة العلم لأنها ميراث النبوة. والنبي صلى الله عليه وسلم في فضلها متقدم على كل صحابة وفضله يبلغ في فرق العالم على العابد كالفرق بين فضله صلى الله عليه وسلم على أدنى الصحابة. هذا معنى الكلام. ثم ذكر بعد ذلك حديثا رابعا وهو حديث أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه المشهور من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة وإن الملائكة لا تضع أجنحتها لطالب العلم لرضا الله عنه وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. هذا هو الأصح من حديث الأول في ذكر فضل العالم على العابد حيث ذكر الترمذي هنا فضل العالم على العابد كفضل أنا على أدناكم. هذا مرجوح والأرجى منه المذكور في هذا الحديث وأن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. هذا هو الأصح. وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحد وافر. وهذا الحديث أخرجه الأربعة إلا النسائي وإسناده حسن وهو من أجل الأحاديث في بيان فضل العلم. ولأبي الفرج ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى كتاب مفرد في شرح هذا الحديث أو أبى في بيان معانيه فيراجع كل واحد هذا الكتاب من المعاني التي اشتمل عليها هذا الحديث في فضل العلم ما ذكره المصنف في قوله واعلم أنه لا رتبة فوق رتبة من تشتغل الملائكة وغيرهم بالاستغفار والدعاء له وتضع له أجنحتها. من أعظم فضائل العلم وأهله أن الملائكة تستغفر لأهل العلم وتدعو لهم وتضع أجنحتها. ثم يقول مصنفون وإنه لا ينافس في الدعاء الرجل الصالح أو من يظن صلاحه فكيف بدعاء الملائكة. إنه لا ينافس في التماس الدعاء رجل صالح أو من يظن ويغلب على ظنه أنه رجل صالح. فإن من المقاصد مشروعة في التوسل بدعاء رجل صالح. لكن هذه المنافسة ليست على ما أطلق المصنف رحمه الله تعالى فإن المنافسة
innama takunu fi syai'in a'azzu min ghairihi. Walaysa du'a'ur rajul salih kadzalik bal a'azzu minhu du'a'ur rajul li nafsihi. Fa inna du'a'ar rajul li nafsihi akmal min timasi du'a min rajul salih wa lihadza kana al-akabir min ashabin Nabi alaihi salatu wassalam ka Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali kanu la yas'aluna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ad-du'a lahum fa innama kana yas'aluhu dzalika afradun nas min al-a'rabi wa ghairihim kama dzakara Abu al-Abbas Ibnu Taimiyah al-Hafidh rahimahullah taala fi al-Qa'idatil Jalilah. Fal halul akmal idan yani al-insan yad'u li nafsihi wa hadha alladhi jara alaihi amalu salaf. Amma an yadhhab insan ila rajul salih yaltamisu minhu du'a laisa adata akabir sahabah ka Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa inama hadha min adat yani ba'di sahabah min al-a'rab wa ghairihim. ثم قوله فكيف بدعاء الملائكة يوهم أن دعاء الملائكة أفضل من دعاء رجل صالح وهذا مخرج على مسألة شهيرة وهي مسألة القول بفضل الملائكة وأنهم أفضل من صالحي البشر. يعني الملائكة اليوم هؤلاء أفضل من الأنبياء المرسلين اليوم. والصحيح أن صالح البشر أفضل من الملائكة لأن الله عز وجل تعبدهم بالأمر والنهي فإذا وفوا كانوا على حال أكمل من حال غيرهم. ثم ذكر بعد ذلك الخلاف في معنى وضع الأجنحة فقال قيل التواضع له وقيل النزول عنده والحضور معه وقيل التوقير والتعظيم له وقيل معناه تحمله عليها فتعينه على بلوغ مقاصده. هذا من فضل طلبة العلم. هذه المعاني التي ذكرها رحمه الله تعالى كلها مما يدخل في جملة معنى وضع الأجنحة. والأخير الذي ذكره المؤلف وهو الحمل فيحتاج إلى دليل مصرح بأنها يعني الملائكة تحمل طالب العلم وتعينه على بلوغ مقاصده. هذا التفسير الأخير يحتاج إلى الدليل. وإنما الذي جاء به الدليل هو الودع والودع إنما يراد به التواضع والحضور معه والتوقير والتعظيم. هذه المعاني ثلاث دلت عليها أدلة أخرى. ثم ذكر أن السر في إلهام الحيوانات بالاستغفار لأنها خلقت لمصالح العباد ومنافعهم. العلماء هم الذين يبينون ما يحل منه ويحرم ويوصون بالإحسان إليها ونفي الضرر عنها. وبكلام مختصر يقال إن الحامل الحيوانات على الاستغفار للعلماء وطلبة العلم هو أن جميع ما يصلها من الإحسان هو سببه تعليم العلماء الإحسان. العلماء هم الذين يعلمون الإحسان. فما يصلها من إحسان في الصيد أو إحسان في القتلة أو إحسان في السقيا والإطعام كل ذلك بتعليم العلماء. فألهمت حيوانات الاستغفار للعلماء وطلبة العلم لما أوصلوا إليها من خير بما علموا الناس من وجوه الإحسان إلى الحيوانات. هذا هو يعني التفسير يعني الأقرب لماذا استغفر له من في السماوات ومن في الأرض لأن العلماء هم الذين علموا الناس الإحسان إلى الجميع.
ثم ذكر حديثا خامسا يوزن يوم القيامة مداد العلماء ودم الشهداء. هذا الحديث موضوع. ثم الحديث السادس قال بعضهم هذا مع أن أعلى ما للشهيد دمه وأدنى ما للعالم مداده. خلاص تكلمنا عن هذا الحديث يعني موضوع لا يحتاج إلى التفات إليه. والحديث السادس ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دين هذا لم يثبت. وقد ذكر في صدر الأحاديث هو قوله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. هذا يكفي. هذا يكفي لنا من هذا الحديث الذي لا أصل له. ثم الحديث السابق هو حديث يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله وينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. هذا الحديث روي من وجوه عديدة لكنه لا يثبت إلا مرسل عن إبراهيم بن عبد الرحمن العذري كما صحح الإمام أحمد أنه مرسل. وتوهم بعض الناس أن الإمام أحمد قصد تصحيح الحديث وهذا غلط ليس بصحيح. وإنما قصد بيان أن الصحيح في هذا الباب رواياته مرسلة عن إبراهيم بن عبد الرحمن العذري والمرسل ضعيف عند أهل العلم. ومعنى قوله في هذا الحديث من كل خلف عدوله أي من كل جيل أعدل الناس فيه. ونحن الآن في هذا القرن وهو قرن العشرين وجدنا أناس عدول شيخ بن باز الباني شيخ عثيمين شيخ صالح فوزان وأمثال هؤلاء العدول كثير. الحمد لله الله عز وجل يحفظ هذا الدين بهؤلاء العدول. إذن العدول يأتون في كل قرون يحفظون هذا الدين ويرجع الناس إليهم. إذن معنى قوله من كل خلف عدوله وهذا الحديث مرسل ما وصل إلى النبي لكن القول صحيح من إبراهيم بن عبد الرحمن العذري. ووظيفة هؤلاء العدول ينفون عنه تحريف الغالين المنسوبين إلى الغلو وهم المتجاوزون لما حده الله عز وجل من الحدود الشرعية. إذن هؤلاء علماء العدول وظيفتهم ينفون تحريف الغالين أصحاب الغلو في هذا الدين. ثم قال في وصفهم وانتحال المبطلين أي ما ينسبه أهل الباطل إلى الشريعة لأن أهل الباطل هؤلاء ينسبون إلى الشريعة أيضا من أباطيلهم يقولون أن الله ليس في كل مكان ويقولون أن هذا الدين لا هذا ليس بالدين. هذا باطل من أباطيلهم من أباطيل معطلة الذين لا يؤمنون بصفة الله تعالى أن الله فوق عرشه استوى. إذن وانتحال مبطلين معناه أي ما ينسبه أهل الباطل إلى الشريعة بما يستدلون به منها. ثم ذكر وظيفة ثالثة
lihaula'il ulama al-udul. Faqala wa ta'wil jahilin ay yunfuna ta'wil al-jahilin yubayyinuna lihadzal amr bayan jahilin qasirin an martabati ahli al-ilm al-mudrikin lah. Thumma tabi'a al-mu'allif ba'da dhalika al-hadith al-thamin wa huwa hadithu yashfa'u yawmal qiyamati thalathatun al-anbiya thumma ulama thumma syuhada. Akhrajahu Ibnu Majah wa ghairuhu wa huwa min al-hadith mawdu'ah allati dhukirat fi sunani Ibni Majah wal ahadithu al-waridatu fi syafa'atil ulama la taslam min du'fin illa anna syafa'atul ulama tadkhul fi jumlati syafa'atil mu'minin fa innal mu'minina yashfa'una li ikhwanihim wa haqqul mu'minin bis syafa'ati hum man kamula imanuhu wa la raiba anna al ulama hum min akmalin nasi imanan wa atamihim halan. ثم الحديث يعني التاسع العلماء يوم القيامة على منابر من نور. وهذا الحديث أيضا رواه مسلم والنسائي بلفظ آخر ليس بهذا اللفظ إن المقسطين عند الله على منابر من النور عن يمين الرحمن ليس بهذا اللفظ أن العلماء يوم القيامة على منابر من نور. هذا لم يروى بهذا اللفظ وإنما الوارد الثابت بلفظ إن المقسطين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن رواه مسلم والنسائي. وورد أيضا عنه صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يقبضهم نبيون وشهداء. هذا الحديث رواه أحمد وترمذي وقال الترمذي حسن صحيح وصححه الباني والشيخ أرناؤوط. ثم حديث العاشر حيث نقل القاضي حسين بن محمد رحمه الله تعالى في أول تعليقه أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من أحب العلم والعلماء لم تكتب عليه خطيئة أيام حياته. الذي يحب العلم والعلماء ليس له ذنب ليس له خطيئة يعني أيام حياته. هذا من خلال المعنى خلاص اتضح أن هذا الكلام موضوع ليس من النبي عليه الصلاة والسلام. ثم الحديث يعني 11 من أكرم عالما فكأنما أكرم 70 نبيا. هذا كلام يعني خلاص في غاية الوضع. هذا لا يمكن أن يستر من النبي عليه الصلاة والسلام. من أكرم متعلما فكأنما أكرم 70 شهيدا. هذا الحديث موضوع. ثم الحديث الثاني عشر من صلى خلف عالم كأنما صلى خلف نبي ومن صلى خلف نبي غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا خلاص هذا ما يمكن أن يأتي مثل هذا الكلام عن النبي عليه الصلاة والسلام. ونقل شرمساحي المالكي في أول كتابه نظم در عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال من عظم العالم فكأنما يعظم الله عز وجل ومن تهاون في العالم فإنما ذلك استخفاف بالله تعالى وبرسوله. هذا الحديث أيضا من الموضوعات لا نلتفت إليه. فالاكتفاء بالصحيح أولى
Walakinnal alima la yu'abu illa idza akhla kitabahu minas sahih wa iqtasara ala ma la yasih. Yani al-an Ibnu Jama'ah Badruddin adkhala fi kitabih as-sahih wal mawdu' idan la na'ibu fi Badruddin Ibnu Jama'ah. Amma law kana Badruddin Ibnu Jama'ah iktafa bil mawdu'at faqat na'am nadummuhu wa na'ibuhu. Lakin hadhihi tariqatu al-ulama la yu'abu alaih. Amma iradu ahadis di'af wal wahiyat ala wajhi taba' dukira ba'da dhikri al-ahadith as-sahihah fahadha amrun jara alaihi ru'usul ulama ahli sunnati wal jamaah qadiman wa hadithan wa ra'ayna hadha fi kitab tauhid li Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab dzakar fi kitabih ba'da ad-di'af la ba'sa bidzalika li'annahu awrada fi sadri kulli madha في صدر الكتاب يعني أحاديث يعني صحيحة وأجمع وأجمع كتاب اشتمل على الأحاديث مروية عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضل العلم هو كتاب مفتاح دار السعادة للعلامة ابن القيم بل هو أجمع كتاب صنفه أهل العلم في بيان فضائل العلم فينبغي أن يقرأ طالب العلم الجزء الأول منه فإنه مشحون بهذا. طيب إذن لنا واجبان. الواجب الأول آنفا في ذكر 10 أوجه في فضل العلم وشرفه من كتاب مفتاح دار السعادة. ثم ثانيا قراءة الجزء الأول في فضل العلم والعلماء من كتاب مفتاح دار السعادة لابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى رحمة واسعة. وأستأذنكم لأن صحتي اليوم يعني ليس بجيد. إن شاء الله في اللقاء الآخر نلتقي مرة أخرى. وأستأذنكم جميعا. بارك الله فيكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan.